السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة جايب لك السيليكون أجراس، الحل للكحل اللي بتجيلك لو انت مش عايز تاخد هوا شراب وعايز برشام. تقدر حاليا تجيب سيليكون أجراس للكحل رخيص كمان. سعر العلبة 14 جنيه، الشريط بس 4 جنيه. تاخد منه صبح عصر بالليل 3 مرات يوميا. تمام. لو عندك اي سؤال اكتب في الكومنتات.